هنشرح النهاردة خاصية الكاي ماركر. الكاي ماركر دي عبارة عن ايه؟ يعني خلونا نتكلم عنها بتفصيل بسيط كده بس عشان ايه الناس تبقى فاهمة. الكاي ماركر دي في عندي هنا هلاقي في القائمة دي كاي ماركر وراندوم نمبر. راندوم نمبر ده رقم عشوائي، وكاي ماركر ده حاجة يعني علامة، مفتاح العلامة أو كلمة مفتاحية. هبدأ بيها رسالتي. بمعنى ايه برضو؟ بمعنى ان انا دلوقتي وليكن انا عايز الكونتنت ده هاخده كده كوبي وعايز ابعته في الرسالة الاولى. خلونا كده هبعته في الرسالة الاولى، وهو نفس الكونتنت هبعته في الرسالة التانية، ونفس الكونتنت هبعته في الرسالة التالتة، ونفس الكونتنت هبعته في الرسالة الرابعة. حلو كده. احنا كده عملنا كونتنت الاربع رسائل عايزين نبعتهم ورا بعض، سواء بقى انت هتضيف فايل او هتضيف بوتونز او هتضيف ارقام او هتضيف داتا او هتضيف حتى فيديو او اي حاجة انت عايز تضيفها. تمام، تبعتها. تمام كده. طيب انا لو بعت بالشكل ده كده وبعت اكتر من مثلا من 1000 رسالة او حاجة، انا هاخد حظر. طب ازاي اتفادى الحظر؟ بتتفادى الحظر عن طريق الكاي ماركر والراندوم نمبر. يعني ايه بقى؟ بندخل على الكاي ماركر هنا وبنقول له والله تعالى يا عم كاي ماركر، يعني يا كلمة مفتاحية يا اللي انا عايز اشتغل بيكي عشان ما اخدش حظر. الكلمة دي هاي، وكلمة هاي هاي وهاي زير وذيس از هاي، او خليها مثلا هاي بس. اوكي. وبعدين هعمل نفس بخلي بالي يا جماعة من كلمة كاي ونقطتين، والاتنين البراكتس دول ما باجيش ناحيتهم خالص. انا بغير في المحتوى اللي هنا. بقول له السلام عليكم مثلا. السلام عليكم. تمام. وبضغط شيفت والزرار اللي هو فوق الانتر عشان تعمل البراكتس دي، الوقفة دي. تمام. بعد كده ازيك مثلا. تمام. دي كده كلمة مفتاحية انا هستخدمها في اول الرسالة. تمام كده انا عملت واحدة، او انا اللي بقول للبرنامج يستخدم الكلمات دي يبدل ما بينها وهو بيبعت للعميل. فهمناها كده؟ كل التفاصيل. تمام كده. بتبدأ بقى تضيف الكلمات المفتاحية اللي انت عايز تستخدمها ككلمات، يعني البرنامج هيبدل ما بينها في وسط الكونتنت وهو بيبعت ل1000 واحد عشان ما تاخدش حظر، عشان ما تبقاش بتبعت نفس الكونتنت ل1000 شخص، فالخوارزميات بتاعت الواتساب تتعرف على الموضوع ده فتديك بلوك. فانت كده بتتفادى الموضوع ده. تمام كده. طيب هنستخدم الحاجات دي ازاي؟ انا كده بضغط على ده وباخد الكونتنت ده كده كوبي وبقول له سيف. تمام. عايز تضيف تاني وتالت ورابع، ممكن تبرمج بقى انت الكاي ماركر اللي انت عايزه، او معنى صح انت تقدر تخدع الواتساب بأي كلمات مفتاحية انت هتستخدمها في وسط الرسائل بتاعتك او الكونتنت بتاعك اللي انت هتحطه هنا. تمام. انا خدت كده اول واحدة، فهقول له مثلا اول واحدة اهيت هحط الكلمة المفتاحية دي هنا. ده معناه ايه بقى؟ وخلوني بعد ما احط الكلمة المفتاحية دي هنا اعمل حاجة اسمها راندوم. تمام. الرسالة التانية اللي انا عايز استخدم فيها الكاي ماركر التاني، ممكن استخدم الكاي ماركر التاني ده. بتضغط كده اد كاي ماركر، وبعد كده بالمعلومات اللي انت عدلتها بتاخد منها كوبي وبتروح تحطها في الهيدر بتاع الرسالة بتاعتك هنا. تمام. ده معناه ايه بقى اللي احنا عملناه ده؟ معناه ان انا دلوقتي هبعت رسائل جوه الجروبات دي. تمام كده. الرسالة الاولى هتروح بكلمة السلام عليكم مثلا. تمام. او لو انا ببعت ل1000 واحد،
الرسالة الأولى هتروح لأول 10 بالهيدر بتاعها السلام عليكم. لتاني 10 أو لتاني 20 أو لتاني 30 شخص هتروح تقول له ازيك. التالت هيقول له هاي زير. يعني ال الأشخاص اللي هم مثلا رقم من 90 ل120 هيقول له هاي زير. من 150 ل170 هيقول له هاي، وهيبعت له نص الرسالة. اوكي، ده عبارة عن مفتاح انت بتضيفه، تمام، عشان البرنامج يقدر يبدل ما بين الكلمات المفتاحية دي، بحيث انك لو بتبعت لأكتر من عميل في نفس الوقت، او تبعت رسائل ضخمة بكميات ضخمة للعملاء، هو يبدل ما بين الكلمات المفتاحية دي عشان يبقى معرف خوارزميات الواتساب ان انت يعني شخص ما انتش بتنسخ كل حاجة، هي كوبي وبيست زي ما هي، مش نفس الكونتنت بيروح بأعداد ضخمة في نفس الوقت لنفس الأشخاص. لا، انت كده ممكن تاخد حظر. فدي الانتي بان تولز اللي موجودة في البرنامج. الراندوم نمبر انت بتستخدمه عشان تعمل كود لكل رسالة انت عايز تعملها. وليكن مثلا خلينا نضيف ملف وليكن بالشكل ده، تمام، وهقول له add caption واقول له add new، لا ده كاي ميكر، واقول له random number اهوت، تمام. الكابشن ده هتاخد الراندوم نمبر ده وتضيفه على الكابشن مثلا، وتقول له ان ده مسج كود مثلا. اوكي، سيف. فانا كده ضفت مسج كود على تمام. الراندوم نمبر كده جبناه، وممكن اقول له هنا كود راندوم، تمام. يبقى بستخدم الادوات دي وبستخدم الراندوم نمبر عشان اخلي البرنامج يبقى شايف اسم الكلمة المفتاحية دي ويبدل ما بينها وهو بيبعت الرسالة الأولى أو التانية أو التالتة لأكتر من 1000 شخص. أوكي، البرنامج هيبدل. تعالوا كده نجرب، يلا نبعت. هبعت كده للجروبات، أنا كده عمل initialize. أوكي، وهقول له start زي ما احنا شايفين كده. هاي دي أول واحدة، هاي. أوكي، هيبعت كده التانية زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، وبعت معاها الجروب ليست، وبعت معاها هاي زيس تفاصيل. بعت على الجروب التاني هاي برضو. ايه الفرق بقى دلوقتي؟ الفرق ان هو في الاول استخدم هاي، في التانية استخدم هاي واحدة، في التالتة استخدم تفاصيل. اوكي، وانا كده هعمل كارثة على فكرة، لان انا كده تقريبا بعت ملف تكست في جروبات وبعته لجروبات تانية. هاي زير. اوكي، حلو جدا. بصوا يا جماعة، السعر والتفاصيل هنا. اوكي، وهنا عرض خاص كل سنة وانت طيب. لا، ده القديم. اوكي، السعر والتفاصيل هنا في الجروب ده، دي معلومات.
تعالوا كده نشوف هنا على الجروب بتاعنا. اولا هو افتتح الرسالة هنا بكلمة هاي وعمل كود راندوم عشوائي، تمام، وفي الاخر خالص كتب كود راندوم عشوائي برضو، تمام كده. الرسالة التانية استخدم فيها كلمة تفاصيل اهو. بص يا جماعة كده، يعني الرسالة الأولى بدأها بكلمة هاي، ما خدش دي، هو استخدم كلمة هاي مع الرسالة الأولى وحط كود عشوائي هنا، تمام. وبعد كده في الرسالة التانية استخدم كلمة تفاصيل، استخدم أول كيورد، تمام. واستخدم أول كيورد في الراندوم كيورد دي عشان يبعت بيها، تمام. وبعد كده بعت الكونتنت للناس. تعالوا كده نشوف كده في الجروب التاني ده. في الجروب ده بعت ايه الأول؟ بعت السعر والتفاصيل، بعت هنا هاي زير زي ما احنا شايفين كده. بعت هنا هاي زير، هاي زير دي اللي احنا كنا كاتبينها برضو هنا في الرسالة الأولى، هاي زير. يبقى هو في جروب استخدم هاي، وفي جروب تاني استخدم هاي زير، وفي جروب تالت هيستخدم هاي، وفي جروب رابع هيستخدم ازيك، او في رسالة رابعة هيستخدم ازيك، وهكذا. فهمنا كده الدنيا فيها ايه؟ احنا كده بنعلم على خوارزميات الواتساب، تمام. بعد كده الكونتنت، تعالوا كده نشوف في الجروب ده. this message was deleted. هي بالفعل اتبعتت هنا، بس في ناس حذفوا، الادمن حذفوها. خلونا كده نشوف مسوقين. طيب هنا برضو نفس القصة يا جماعة، هنا بعت بكلمة تفاصيل، بدأ بكلمة تفاصيل، تمام. وعمل راندوم عشوائي اهو، رقم عشوائي، تمام. وبعد كده عرض خاص، اوكي، تمام. دي كانت ازاي تستخدم ادوات الانتي بان في واتساب سندر. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وهنكمل سلسلة الفيديوهات، وهنكمل موديولات